مكالمة اخرى، السلام عليكم. السلام عليكم. شكون معنا الاخت؟ خصني محمد نهضر معاه. شكون؟ انا كنسمعك لاله. لا، هو بقى كيهضر، بغاك في التليفون. الي شكون معايا اختي؟ ها. شكون تينا؟ انا لطيفه. سيده لطيفه، انا معك تيجيني، منين كتعيطي سيده لطيفه؟ انا كنهضر معاك من حمامات بيضاء، ولكن مقيمة في بلجيكا. انت من تطوان؟ اه. منين؟ بروكسل ولا؟ اه. انت في بروكسل؟ اه. تفضلي تفضلي اختي لطيفه، انا كنسمعك. في تطوان آه؟ نقصي التلفزيون. اه، بروكسل دابا. نقصي التلفزيون. ايوا، شنو غنقول لك؟ والله الا زعما وحني التلفزيون. او لا خرجي من الصالون انا ديال صافي التلفزيون. خلاص. تفضلي. زعما شنو نقول لك، زعما كتحمقنا في هذا البرنامج ديالك. بارك الله فيك. والله الا كتحمقنا في هذا البرنامج. واحد الشخصية قوية فيك. بارك الله فيك. والله الا ما شاء الله زعما اللي ولداتك. شكرا. والله الا انا في البرنامج ديالك كنكون حدا الناس، كتسيبني كنقول لهم عملوا لي الاذاعة د واحد السيد كيعجبني. بارك الله فيك انا اختي هذا لطيفة. المشكل اللي عندي، زعما وصل لي شي راجل بحالك هكذا. اي اي اي. والله الا. الا اختي مزوجه ولا لا؟ والله ما مزوجه، انا كذبش عليك. انت كنتي مزوجه؟ اه. كنتي مزوجه؟ انا؟ اه. لا، انا عمري ما تزوجت يا اخي. شحال عندك بعام؟ انا؟ اه. 34. 34، تبارك الله، مازال صغيرة. وانا خصني الراجل هيدا شخصيه، ما خصنيش هذيك. وشوفي، وقلب على الشخصية في التالي يخرج لك مصيبه، الواحد يقلب على شي واحد اللي يبغيك وتبغيه. ولكن خصني بحالك، المشكلة خصني بحالك. لا لا لا، شوفي كان ما احسن بيا، ولكن شوفي انت لا، النية لا، ديالك. أنا مثقف واعي. شوفي، لا لا. journaliste، زعما العظمه. بارك الله فيك، بارك الله والله فيك. الا. شوفي، مع من عايشه؟ بوحدك ولا مع العائله؟ لا، انا ساكنة في اودرغيم، ولكن نزل مع مرات خاي. مع مرات خاك؟ آه. عندك الوريقات؟ عندي جنسيه. ايوا. ديالي. كاع تبارك الله، من قبيلة وحنا نهضروا كاع الناس اللي ما كاين اللي ما عندوش الوراق وكاين اللي عندهم الوراق، والحمد لله، غير هذاك الشيء لا. جيب انا تيسير الله. انا خصني راجل يكون مثقف. خصكم مثقف. اه، ما خصنيش ديك. وانت مثقفة ولا لا؟ هو معلوم انا غنكون مثقفه. وشنو عندك؟ ديبلوم؟ قاريه؟ عندي دبلومات ثلاثة وعندي كلشي ديالي. تبارك، وعندك وخدامه؟ والله لا. أه؟ خدامه؟ لا، ما خدامه دابا. ايوا شتي، وكتزيدي تشرط ما خدامه. لا، شي ما وخص خصني راجل، انا الامية ديالي خصني راجل مثقف. ويكون خدام. ما نعمل راجل انا. ويكون خدام. يكون خدام و journaliste بحالك. لا، وعنده الدار. لا، ما عندي غير في الدار، خصني انت راجل. عندك الدار؟ انا؟ آه. عندي الدار ديالي. ايوا تبارك الله، وراكي شو مزيان مزيان. المهم الله يلاقي القلوب والله. شكراً، ربي يخليك. شكرا اختي لطيفة على المكالمة ديالك، شكرا.